إجابة صحيحة. برافو. سقفوا لهم بقى يا جماعة. ماشي. مش 4 ثواني ونص. هو فعلا هيبقى ريد. طيب من ناحية المعلومة الثانية اللي هو لو عكس البروب هيبقى بلو. لا. دي عبقرية في الممتحن. جروب الأصدقاء بقى. mention two differences between the continuous wave والpulsed wave طبعا. في فرقين. فكروا في سؤال عشان لو مش عارفين يقولوا ايه. تمام؟ هي مرة واحدة اللي هتحاول فيه. اتفضل نسمع الإجابة يا جماعة كلنا مع بعض. هنسمع فرقين بين الكونتينوس ويف والبالسد ويف طبعا. البالس ويف بيستخدم اكتر في اللو فريكونسيز، الكونتينوس عكس اللايت. تمام؟ الفرق الثاني ان البالس ويف بيبقى محدد اكتر من المكان او السايت بتاع الفلو، لان الكونتينوس ويف مش قادر نفسه يحدد السايت. تمام، ده الإجابة. مدرسة عاشور. طيب نراجع مع بعض. في الكونتينوس ويف الاثنين دوبلر، الكونتينوس بيعتمد على الصوت يعني على الفريكونسي بتاع الصوت. الكونتينوس ويف بتاسس الهاي فيلوسيتي اكتر، في حين ان البالسد ويف بتاسس اللو فيلوسيتي. الكونتينوس ويف ما بتقدرش تحدد الاوريجن بتاع الفلو ده جاي منين، في حين ان البالسد ويف بتبقى اكتر انها تقدر تحدد الفلو. اكزامبل لليوزج كده بتاع البالسد ويف الكونتينوس ويف نقدر نقول ايه؟ بالسد ويف بالظبط كده، لان دول هيبقى الا لو في فاصولوجي ديفلوب. اتفضل. حلو قوي، ممتاز. ده انجل ديفيجن، ده مش انجل ديفيجن، دي حاجات كده ادفانسد قوي. ماشي. السؤال الثاني لمجموعه الثقوب. السؤال بيقول السيفير مايترال ستينوزيس از بيلو 1.5 ولا 1.2 ولا 1 ولا 8 من 10 سم. حمزان انت غيرت لابس فاضل 4 ثواني. تمام؟ 1 سنتيمتر. دي إجابة صحيحة أقل من 1 سنتيمتر. صقور. اسمع يا جماعة زي ما قلنا في الاول يا جماعه ان في اصلا اختلاف، يعني مش اختلاف بس في الامريكان واليوروبيان. الامريكان اصلا حطها سيجنيفيكانت مايترال ستينوزس ونون سيجنيفيكانت مايترال ستينوزس. السيجنيفيكانت كله اقل من 1.5 خلاص، ده بالنسبه للامريكان. اليوروبيان فعلا زي ما انت كنت بيقول اقل من 1.5 ده سيفير، بعد اقل من 1 ده طيب او اللي هو فيري سيفير. ماشي. طبعا النورمال اصلا كام؟ من 4 ل 6 او من 4 ل 5 سم. تمام. السؤال الثاني ريا وسكينة سابقا حاليا سؤال بيقول mention 3 different methods for assessment of a mitral stenosis. المجموعة دي أسئلتها صعبة أقسم بالله. ثلاث ثواني. اتفضل. اسمع يا جماعه الاجابه. السؤال كان بيقول mention 3 different methods for assessment of the mitral stenosis. الاجابه بيقول اول حاجه 2D ايكو continuous wave doppler. اوكي. ستينوزيس مش ريكيرج، حاجات الاكيوريسي. الانيمتري كونتينوس ويف 2D. ماشي. حاجه ثانيه هو كونتينوس ويف دي تول
احنا عايزين يعني الميثود نفسها اسمها ايه بعد ما اعمل كونتينوس ويف؟ بريشر هاف تايم بالظبط. انا عندي 3 ميثودز زي ما هم احنا بنقول كده. بريشر هاف تايم بقدر اوصل لها من خلال الكونتينوس او البلس ويف بعد كده في باثولوجي ولا لا، والبلانيمتري ان انا بقدر اقيس المساحه نفسها بتاعه الفالف اوصل حته فيه، والمايترال فالف جريدينت ده بيكون كانديكيشن اكتر عن الاستينوسيس ده عامل ازاي. تمام؟ ليه؟ هو الفيلوسيتي دي انديكيشن عن جريدينت. طب ده اجابه صح للفريق ضيا وسكينه كده يعني. السؤال الثالث في المجموعه الصقور رقم 1. السؤال بيقول مع بعض. السؤال بيقول تابسي ستاندز فور او اختصار ايه؟ وبتستخدم في الاسسمنت بتاع زال صعب على فكرة. خمس ثواني. اتفضل. فرنسا انيلر ايه؟ إجابة خاطئة. طيب نكملوا بقية السؤال بس يا جماعة. في الاسسمنت بتاع ايه؟ الار دي فانكشن. تمام. يبقى كده نص درجة مبدئيا. وهنا السؤال هيروح للمجموعة رقم ريا وسكينة. الإجابة إيه؟ تابسي ستاندز فور. إجابة أحسن. لا إجابة صحيحة. هي ترانس أنيولار. يعني إيه ترانس أنيولار؟ ترايكاسبيد أنيولار بلين سيستميك اكسكيشن، مش ترانس أنيولار. تمام؟ بس عمالة تاخدوا نص ونص الحقيقة. ده حق ربنا. عشان قالوا يعني نص ده احسن. انتوا قلتوا ايه؟ لا انتوا قلتوا ايه؟ انتوا قلتوا غلط خالص. ترانس انيولار باراسترنال اكسكيشن. تمام. نص الدرجة وهم ياخدوا نص الدرجة. هو عامة أنا مؤمن بمصطلح الهبد العلمي. هي الحاجة وقولها هتمشي. ده هتمشي. تمام. يبقى التابسي هو الترانس، مش ترانسي كمان، هي الترايكاسبيد انيلر بلين سيستم. لا هو صح والله انا اللي كاتبها غلط. صح الترايكاسبيد هو الصح بتاعنا. لا اديتك نص درجة على لا نص درجة عشان هو جاوب. الان فانكشن حسبتها لك زي ما هي. نص الاجابة. قمت بيك كده سؤال زين. نخش بقى على السؤال رقم 3 في المجموعة ريا وسكين. اتفضل. ماكونل ساين از كاركترستيك تو، وتقول لي ايه هي الماكونل ساين؟ تقول لي ايه هي الماكونل ساين؟ طيب نسمع. اول حاجه المثال هي اصلا ستريكت موفمنت في الار بي وول فري وول مع الاكس بيبقى هايبر كونتراكتيل علشان بيبقى مشدود من الاكس بتاعت. تمام. كاركترستيك دي مثلا للماسيف لازم تبقى ماسيف يعني؟ ماشي صح. اجابه صحيحه. ماسيف واكيد. يعني ده اللي احنا بنقوله ده اكيد فورمولا، بس الاجابه طبعا صحيحه. يبقى الماكونل ساين كاركترستيك تو الماسيف اكيوت بالمونري امبوليزم. عشان افرق الاكيوت هل هو في كلوريك سيروم امبوليزم ولا لا. الاكيوت بس هي اكيوت ماشي. والكاركترستيك بتاعتها انتوا قلتوها صح، بس في حاجه ممكن نعلي عليها اللي هو بس اتفضل. لا هو بيقول اللاترال وول مش كونتراكتايل، والايبكس هيبقى كونتراكتايل فبتشد على اللاترال وول. هو تفسيرها هيبقى كونتراكتايل دي انها موجوده لا
هو مش مطلوب منه الاكسبلانيشن، ما بقوش، فهي الاجابه صح. النفسانه دي بلاش نفسانه. تمام. كان في ناس كمان من ضمن الكراكيره بتاعت محمد حسين اللي هي بيقولوا عليها اللي هي بتبقى زي بالوني الار بي، مش حاجه ساينتفك بس هي بتبقى دايليت الار بي والموبايل ده طيب ايه. طيب السؤال اللي بعده ايه مجموعه الصقور؟ ده السؤال تقريبا الرابع. سؤالين. انتوا في خطر، مجموعه الصقور في خطر يا جماعه. السؤال بيقول assessment of ejection fraction could be done through different methods. اها. فعلا الالوان مختلفه هنا. لا احنا كده على نفس المنهج بس درجه. فاضل كام ثانيه؟ ثانيه. طيب نسمع الاجابه. خلاص يطلع عامه 20 ثانيه يقول الاجابه كامله. دي هتخلص. 15. النيك داي ده اسمه ايه؟ 2 دي ايكو سيمسون ميثود. بالام مو اجابه صحيحه. تمام. ايه كده رضا قوي. هم عامة الثلاث طرق اللي بنقدر نعمل بيهم الريجكشن فراكشن استيميشن ريجكشن فراكشن او البي دي او الايبوليك ان انا اشوف معناها ايه بتقول الام مود. باخد ام مود في الاكس او في الشورت اكس البيس اكس بس الموست كومن او اللي بتعمل على طول دايما الاكس. السيمسون ميثود وهي ادق حاجه اللي انا بقدر اعمل اسسمنت للفانكشن. فريق الصقور خد درجه كمان من 4 اسئله. سؤال يا جماعه عاوزين الاهلي هيلعب النهارده يا جماعه. عاوزين نجيب 5. يلا مجموعه اها مجموعه الاصدقاء بقى يا جماعه. ايوه بس ماشي. بصراحه حسيت ان اصعب الاسئله. اتفضل. نسمع الاجابه. كومنت. ده ايه فيو. تمام. بنستخدم فيه كلر دوبلر على الميترال فات شوينج موديل كوستير ميترال جيت. تمام. حاجه اخيره عايز كومنت عليها. هو كده يبقى خلاص. حاجه اخيره. ايوه دوريه الدفتر. اكسلنت. فوق الممتازه موديل كوستير مايكرو جيج في ايبيكال 4 تشامبر فيو ودوريه الدفتر. هي فوق الكلام الصراحه كده مجموعة الأصدقاء متقدمة. السيبتم دي حاجة يعني كنت أول ما ببدأ برضه أشتغل يمكن الدكتور أحمد جاب لي عليها هو مش هايبر بروفايل سيبتم، حاجة اسمها سيجمويد شيب سيبتم، دي حاجة فاريانت. فاريانت. عايز تقول حاجة؟ صح، ده اسمه سيجمويد سيبتم. ده ممكن نكومنت عليه بس دي حاجة أدفانسد شوية. ده فاريانت. تمام؟ بقى يا جماعة سؤال فنان ان انتوا تجاوبوه وتحاولوا مجموعة بقى الصقور، يعني صقور بقى. هنكومنت على الفيديو ماشي؟ لا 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 نسمع الفيديو. اهو انا عملت هولد شويه اكبر اهو
مجموعة الصقور بقى عاوزين شغل عالي. معاكم 10 ثواني كمان. جاهزين؟ طيب نسمع يا جماعه الاجابه. مجموعة الصقور. بس هناخد كومنت لونج اكسس باراستيرنال فيو. يعني بلاكس روماتيك مايترال في كالسيفيكيشن سيكريت وزومينج ودرامستيك ابييرنس والليفت ايد مدرس شويه. اجابه فوق الممتازه. برافو عليك يا بقوش. وحش وحش يا ادعوا عليهم يا جماعه. الاجابه هو دومينج فعلا، هو روماتيك مايترال فالف ستينوزس زي ما قالوا بالظبط. دومينج اوف الانتيريور ليفلت، في فوكال سيكنينج في التبس وفي الليفلتس، وفي دايليتد ليفت اتريا، والراجل كمان قال ان في كالسيفيكيشن في الانوس. تمام مش اخر فرصه يا جماعه انهم يقعوا، بس بجد بالعبيط ان انتوا تزعلوا يعني. ماشي؟ كم من فئة قليلة غلبت. ده سهل. ايه الرولز اللي تقدر تكون انت عليها بالسيجمنتيشن بتاعتك؟ لا انا مش جاي بقى. تمام. الكومنتس على انهي سيجمنتس؟ واو. كده يا جماعه 4 ونص فريق رايو سكينه و5 سوري. انا هضرب هنا تاني. 4 ونص فريق سكور. يبقى مدرسه رايو سكينه تكسب يا جماعه. رايو سكينه كسبت. مبروك مبروك يا جماعه. عاوزين بس مجموعه الصقور توجه كلمه لمجموعه رايو سكينه. حسبي الله. طب مجموعة رايو سكينة هتوجه كلمة لمجموعة الصقور. قول يا سليمان. بسم الله الرحمن الرحيم. نحب نشكر دكتور احمد تبعي سيادة الرئيس. عايز اقول ان احنا رغم قله العدد احنا 3 هم 4 بس لان الاراده بتاعتنا والتحدي قدرنا نغلبهم باكتساح. واحنا الاسئله ويا رب الاهلي يكسب. ماشي اوكي. مبروك لمجموعة الاصدقاء.